والله تا كنت عارفها، بالله كنت عارف شي اسبانيا واخا كون كانت تخسر كنت عارف انهم غادي يحجموا المنتخب الاسباني، غيبينوه على الحقيقة ديالو. دخلنا عليكم بالله، لاحظوا معايا التشكيلة ديال المنتخب الاسباني، واش عندهم شي تشكيله decent حتى للدرجة هذه؟ باش زايدة هاد التشكيلة هذه على التشكيلة ديال المنتخب ديال المغرب؟ حتى حنا عندنا سميات وحتى حنا عندنا تشكيله decent ربما اكثر منهم، ولكن شنو عند اسبانيا؟ عندهم رجال اول حاجة، عندهم فلسفة ديالهم، وعندهم واحد العمق كروي كبير، وعندهم ثقة في النفس، تايقين في راسهم. شو لامين يامال شنو تيدير قبل الماتش، والبوستات اللي تيدير والتصريحات اللي تيدير، وخرج هو اللي مشى دار المؤتمر الصحفي قبل الماتش. شوف اخويا، مرضت انا اليوم كيما فرحت بان اسبانيا ربحات، ولكن مرضت في نفس الوقت. هاد فرنسا اللي كانوا تيقولوا عليها بوع ما بوع، راه غير حيت المونديال كامل ما تلاقاتش مع شي فرقه عندها شي وسط مزيان اللي غيوقفها. راه السنغال كلات فرنسا في الماتش الاول، والله حتى كلاتها، وضيعوا بزاف ديال الفرص قدام البار، ما كانش عندهم الزهر وما كانش عندهم حتى هما الثقة في راسهم. من بعد راه ماتشات كانوا كاملين ساهلين، طاحوا مع المغرب، جاو اللعابه ديال المغاربة فشلوا ليهم الركابي، ما فهمناش علاش. عندك ياسين بونو gardien تيحيد لك اي كره صعيبة، عندك حكيمي احسن من بيدرو بورو ديالهم. ما فهمتش اخويا، كوبارسي عنده غير 18 عام صاحبي، قطع الماء والضو على مبابي. كوكورايا مخاريه مع شعرو اصاحبي، دار اوليسي بورتكلي اصاحبي، ما شفناهش كاع. ديمبيلي اصاحبي ال Ballon d'Or ديال بلعاني اللي كيلعبها في الشامبيونز ليغ، ما شفناهش اصاحبي، بقاو عليهم اصاحبي طق طق طق. لوكاديني اصاحبي اللي ترجل علينا حنا، ترجل علينا وطلع ولا كيضرب علينا بوطوات. علاش؟ حيتاش لقى حكيمي ولقى دياز في داك ال couloir، mais لقى لامين يامال وبيدرو بورو راه شنو طرا ليه. لامين يامال صاحبي هو عبقري اصاحبي، كيفاش مشى خطف هذيك الكره ولقى راسو الضرب وصيد بخورهم في بيلانتي. كون كان دياز غيدير بحال هكاك، كون كان دياز غيشوفو غيتيري كره هرب، كره هرب والله ما يلقى راسو ليها بالله. بقى فيا الحال اصاحبي كيما شفت اسبانيا كيفاش ربحات، والله تبقى فيا الحال. هذيك هي فرنسا البوع بوع بوع بوع، شي à part على انهم كويريه وكذا، والله حتى رجال. شي على الطريقة كيفاش كانوا كيهضروا على فرنسا وكيفاش كانوا كيقولوا حقا ما ربحوناش، ضربناهم جوج مرات غنضربوهم حتى اليوم، حنا اللي كنقص. شي كيفاش كانوا كيهضروا على فرنسا ورجال بديك التشكيلة المفرقعه ديالهم، وقراوهم الكره، عطاوهم درس صاحبي. وحنا الاولين خصنا نمشيو نتعلموا من اسبانيا. حنا صاحبي عندك لعابه كيتسناو فوقاش يسالي الماتش باش يمشيو يجلسوا يتصوروا مع مبابي ويتصوروا مع دوي. قطع قطع، خص العقلية تبدل. عفاط عزي.